للعلم يا جماعه. لكتير من طلابنا اللي بيتابعنا انا دايما بقول كده، وده والله يا جماعه مش للتفاخر، وانما والله العظيم يعني تواضعوا في العلم دايما. احنا دأبنا في العلم والله التواضع، والله العظيم ده ليس ادعاء مثالي. طب يا مستر ما هي الاسئله تقيله، حبيب قلبي لابد للمعلم ان هو يعلم طلابه ويدربهم ويواجههم بالحقائق، ومفيش مانع ابدا ان هو يجيب اسئله تقيله طالما ما خرجش عن اطار المنهج، طالما ما خرجش بره المنهج. المطلوب منكم يا جماعه وانتوا بتحلوا الهدوء. يعني احنا بنقول كذا مره ان خلاص كده الفيديو ده احنا لسه معانا بس بكره اللايف بتاعنا ان شاء الله باذن الله يكون لايف وافي وشافي وكافي، نطمنك فيه باذن الله، ومجهزين لك فيه كام مفاجاه كده، يعني نسال ربنا سبحانه وتعالى ان هو يعيننا ويوفقنا فيه. لكن انا لو انا بنصح الطالب بتاعي ما زلنا طالما احنا لسه مش قدام ورقه الامتحان، انا هفضل احاول لحد اخر لحظه. فرجاء طلابنا الاعزاء لا تبخل على نفسك بهذا الجهد اللي لازم تختم بيه، لازم تختم باقصى ما عندك. هات اخرك، بقول لك ايه، هات اخرك. انا عارف انك اصلا جبت اخرك وتعبت من قبل ما تبدا المراجعه معاك، بس انا هقول لك ايه، ما زلت بقول لك هات اخرك. اروا الله منكم خيرا، ربنا سبحانه وتعالى يطلع عليك فيرى منك الحاح، والله العظيم يرى الحاح، واحد ملح، يا رب يا رب انا عبدك، انا عارف ان قصرت، انا والله بجتهد وبذاكر، يا رب ثبتني، يا رب وفقني، يا رب سددني، وهكذا. مش بس كده، كمان نصيحه كده اخيره يا جماعه نختم بيها الفيديو، وبصراحه هي من اللطائف اللي انا كنت سمعتها، ولما سمعتها فعلا اثرت فيا جدا. يعني عن احد بيتكلم ايه، بيقول لك اذا كان حقا على صاحب البيت ان يكرم ضيفه، لو صاحب البيت حق عليه ان يكرم ضيف. هيقول لي ليه حق عليه؟ لو انت صاحب البيت وانا جيت لك بيتك لازم تكرمني. طب واحد يقول لي طب وايه حق منين ده؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث طويل: من كان منكم يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه. فواحد يقول لي طب وايه علاقه الكلام ده بالمذاكره؟ اقول لك انا، فاذا كان انا لو رحت البني ادم عادي زيك، او انت جيت عندي او انا رحت عندك، حق عليك انك تكرمني، فما بالك انك لو رحت ربنا سبحانه وتعالى في بيت من بيوته تساله من فضله. يعني دخلت المسجد وبتسال ربنا سبحانه وتعالى من فضله، واستشعرت الكلام ده ان انا فعلا انا رايح لربنا اكرم الاكرمين، انا مش رايح لواحد عادي، انا رايح لربنا مالك الملوك رب الارباب لا اله سواه، هو ما فيش اصلا، يعني ما انت مالكش غيره اصلا. فتخيل انك رايح له في بيته، في بيت من بيوت الله، وبتسال ربنا سبحانه وتعالى السداد والتوفيق. فلا اظن ان ربنا سبحانه وتعالى هيبخل عليك، وانما ربنا سبحانه وتعالى هيكرمك وهيزيدك من فضله. هو ربنا سبحانه وتعالى قال كده عن نفسه واخذ عهد على نفسه بكده: واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وبالتالي صديقي العزيز اوعى تنسى الحته اللي احنا دايما بنأكد عليها، قربك من ربنا، لان هذا القرب حبيب قلبي هو اللي بيحسسك بالاطمئنان وتخش باذن الله الامتحان وانت كل حاجه معاك ماشيه تمام. خالص دعواتنا ليكم بالسعاده والتوفيق. اوعى تنسى ان احنا معاك وبنساندك، احتجت اي حاجه لا يعني بص، يعني اوعى تتكسف، اوعى تحرج، اسالنا، ابعت. ولو حد قصر او حاجه يعني احنا هنحاول، والله احنا كلنا شغالين معاك على مدار الساعه باذن الله تعالى، بنخدمك. شرف لينا زي ما انا قلت، والله